سلام እግዚአብሔር مسخلاتكم يخون أو كلكم عالم تركون أي البيزو بتخاتاتلتي عابزلهم سلامكم بزح ترفيه للي كما يغنيكم تعنا كل سلام ديو باي وجن السلامية እግዚአብሔር مسكن كم تعنا سلام زلخون نسخم دما سلامكم تخونوا بعلتم للتصفاية مباركز نايلم معنتي حيزلكم زمزاقو كمتي أمتوي أرست زرقهمو أو كتما مغلز شوت مريت قالوا إلي حيزلكم متينيخو كم جمراس كم مودات أكتسون دما نايتي مريت خندي مخانو خندي كاريو مخانو استسارح دي زي تسارحو مخان دما كافتو فيديو ملوك تسمعوه بتحتنا يلابو مجمرياس كم وداتا مالتيو بمجمريا كان لما عنتي وازيما عمتاوي كبر بعال نايدنا قدست دنجل مريم حدار زين عمتاوي كبر بعاليو انكو عاوز حنا حدار زين ناي أدينا قدست دنجل مريم بركة تارديتها صلوتها مالادنتها مسقولاتنا يخون عمتاوي كبر بعاليو ناي عمت سباتي بيلنا حدار زين بدمقت تخبر عمتاوي كبر بعالي لما عنت دم علت إسرا وازيما نايدنا قدست دنجل مريم عمتاوي كبر بعال حدار زين بدمقت تخبر أب كتما أقسمون أم خالد كتماتاتن أو خالد كواب تقريون يخبريو من حدار زين لما عنتي عمتاوي كبر بعاليو نعم سباتي بلنا أنا أب سدت زلنا دماي سدتنا أحسيرو دقة سلاما نمسلام يبقعنا እግዚአብሔር አምላክ ለምን ይልዎ እና ያደና ቅድስት ድንግል ማርያምማ አማላድነት አረዲያታ ምሳ ኩላትና ይኹን ዳወልኹ ደስ ዝብል ናይ ሕዳር ጽዮን ጉዕዞ ኩሉ ነገር ክኸተሉ ይርኤና ይራዓንቱ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ብጣዕሚ ደስ ዝብል እዩ حنا ون سدتنا حصيرو بسلام غيرو بطعنا ناو يبصحنا دغ سلاما يبصحنا سلازي لافتي ناي لمعنتي كأت تلخو دما لافتنا لما عنتي حيزيو زمصاخ دما مريت اب كتما مقالسي زي شوط بوتا الى يحيز مصينيخو خندي كاريو مخانو ابي كباو مخان دما كافت فيديو مولو كتسامعوا تقوليكم سلازي لاو دما قبلكم مالتيو ابي خندي كاريو مخانو زي كل ነገር كنغركم يه نيو عليكم دما ابي كباو مخانو زلل نقركم بدسلو لكم تقصوا تقوليكم اب كتما مقاله خوينسي اب كتما مقاله خوينو سفر عدحا كوركونجي تحت اسفالتي انغولو خلته ميتكاري نبار تحستيو شمون زاور لخليو زي سفر عدحا كوركونجي مالتيو تفلطوا لكم اب كتما مقاله تفلطوا لكم زي تفلطوا دما سفر عدحا كوركونجي خوينو تحت اسفالتي او انغوليا تاغزاس او انغوليا مالتيو خلته ميتكاريا نبار تحستيا شم دما خزاور يخليو واغا خلته نطبيت 9 مليون دردرار نيويو እዚያ እዛ ሓንቲ እያ መብዛሕትኩም ዓድሓ ኮይኑ ከረኮንቺ ክትገዝኡ ንዝደለኹም ማለት እዩ ኣብኡ መንደር ኣስፋልት እያ ኣንጎለያ ታገዛ ሰብ ኣንጎለያ 200 ካሬ ለያ ነባር ትሕዝቶ እያ እውን 2.9 ሚልዮን ማለት እዩ ድርድር ድማ ኣለዎ ነፃ መሬት እዩ ካልኣይ እውን ዝሽወጥ መሬት ማለት እዩ ዝሽወጥ መሬት ኣብ ከተማ መቐለ እዩ 400 ካሬ ሕጋዊ ካርታ ዘለዎ أدراشة أدراش دما عد حروس ويبدما زيرو حمشت دا جبريل حمدايت مالتيو دا جبريل بيت كريستيان واقع حمشتة مليون زي اللي من تايخهم خوين حمشتة خلتها 100 كاريو خلت 400 كاريو اللي خلتها 100 تقون تلقن بتاع وجا خلتها سنة قال خوين خاسي حرفي بالباي وكان مالتيو حمشتة مليون يو 400 كاري 400 كاري ما خلته سب خوين خغزي خيو بتعم حرف يمصل مالتيو خلتنات منامنات يكون له بتعم قنجو يبل باي وكن ازيا 400 كاري يا اتحنت كن 200 كاري يا زحزي 5.5 مليون 400 كاري اتا 2.9 مليون دما السادماي قلته 100 كاري يا سلازي دردر دما لو يا او كله مالتيو خلايون اب 7 كاري دما سروح يقدماي خلاي ዝተወደዩ ከባቢ ምድረገነት ማድያት ናብ ድንጉር ዝወስድ ኣስፋልቲ
أو أنقوليا استسارح يا قدمي خلاص توديو صرحية مالتي مدري جنة معديات خوينسي ماريا خوينس كاون أو دنقر زوج أسفلتي مالتيو أو أنقوليا تودي أصل زخونة دماي حسابه شمنته ندمي خلتها مليون مالتيو درد ما علويو سلازي نايلو معنتي أب كتما مقالة زنبرة مريت نزي مثل نيرو زي مريت سي عميتي الخم نجن تكوابي تفلت وقت خوين خم ويبسبب الفلت بيتسب قالت اللي يكون خوينو بتعمي حارف إنه حمشت نوتي حمشت مليون مالت دي 400 كاري سو خلتسب مقيل خاصي بتعمي قنجو مالتيو ولا بسلسة سبب من تايلي يكون سجن كك خلتها 100 كاري خوينو خلتها نتبي سلسة منامن يكون دخلت نتبي تجعنت كبابدات يزقون له تنتبي شمونته تنتبي شوعته 50 منامن يكون له بزخونه ويل سلسة سبب اللي قاله خوينو بتعمي قنجو عقم زلكم وزبزح ندحر حاليكم خوينكم بتعمي قنجو يبل عوسن زبالة كبابدات نما أي ساني ما توصل زبالة زيكن أب دحان استوحل بوتا أي درما لو يخلو خلتها نقطة 9 مليون زلو دما تاخلتها نقطة 9 مليون خلتها 100 كاريات سلازي أحواتي معاري مريت رخيصو إيو مريت سي دحانين يزبها لكن بزوح يخوني ولا دعم شو جزائي انتنا يخونن بي جزاسي ليل يخون بي مريتس بزوح زغنسه يلي كاولي قالش خا أطاي كاوس زبالة منامن شجريو لي دحرسي كغيريو الخا اندي حرجزي خيله دحر لا تغير سلاز خد زمندر لاب كتما سلا أتول خد زيلاي كلي خد لما أخل أتوصل الخد مالتي كذا كسرحت منامن جن أما وزحتي أنا كرئت اللي خص مريتي بزوح زرا خصص يلينيو أو بوت أسيتن قسقاسينيو بقى موسخ أيوسخ لكن مركز جن بزح سيارة خاصيني بقى بمليونات يو بس كاب حدا نتحمش تمنامنات انديو كأولي جنازهم مزاجة جابت لي أتيوهم لو أنا أشتي كتمات هتدمعي مزاجة جابت جنان ولا بلان ولا مزاجة جابت أتيسي كارت زي توقعوا لو يوم تحت مليونات مالتيو تحتي حدا نتقي مليون منامن تزي خوين جنا وكتما جنوكا رخي سياق عينه خوين مريتسي من زي شات بيز جزء يلي بقى خبحال تلقن أنا نايب حق إذا مثلا نير واجن خطت إيه أتلقاجن منم يو زغنسه يلي مالتيو نا كورات حواتي تجزئنا ون كي تجعنا خنجزئون مريت رقاوي رؤيلنا خنبل يمنا بفلح عدا عرف زلنا حز زلو مشارف دعمي قنجس لزلو ندحر أسرحنا حالينا جنزة تطارق مثل زخنا أجونا صباح قلي معت سلزخنا أطارق يمنا جنزنا حيزنا بأقواو هنجزء نخلينا أوزز دولنا يوبوتا مالتيو كنا نعقدن يبلنا قطر يومو أي جزئي حمز يومو أي جزئي إلنا عم مريت أنا حيز حشنا بي أبانك تخوين سلا بزح سلا زي ولرسي أبوتات النوم مطو إيبل ولا نمنتاي أب نشتيتهم قالوا ناشتي كثماتات مش أو عاتهم مالتي ولا دعم تعيش ميات أيتيوم خوم دما زي مزجاجات أيتيوم جن أو خوم إحنا دحر شيطنا دما عادي إزالة زدلنا يو كتما دما تجزأنا زبالة أيبل بناي حسابيو نيلو معنتي حزلهم زمز أخو نزيه مسنيرو شاو بخلي تشتوس كان الراخل شاو دحان قرني سنين أخو بروخ حدار صيان اللي جبرنا بركة رديتها مسخلاتنا يكون سدتنا يحزرنا شاو دحان قرنيو